الناس كلها بقى عندها معلومات كتير جدا في مجال التغذية، والوعي زاد بشكل كبير جدا لدرجة ان الناس بتيجي العيادة تختبرنا في المعلومات دي، لكن بقى تيجي تقول له امشي على الدايت ما يعرفش ويحبط ويكسل. لان مشكلة الناس مش في المعلومات، مشكلة الناس في التحفيز والإرادة والخطة اللي يمشي عليها في رحلته للتخسيس. وده اللي بيخلي 90% من الناس اصلا بيتابعوا مع دكاترة التغذية، مش عشان يعرف منه معلومات ولا النظام اصلا لان هو بيكون عارف الحاجات دي، لكن بيتابع معاه عشان عايز حد يحفزه وحد يتابع معاه الاستمرارية ويكون دايما بيراقبه ويحط له خطة يمشي عليها ويقول له لا ما تلخبطش تاني، لا التزم، لا كذا، يزود عنده الإرادة والتحفيز الداخلي. فالنهارده ان شاء الله هعرفك 6 طرق لتحفيز نفسك والالتزام في رحله التخسيس لحد ما توصل للوزن المثالي وتحقق النتيجه اللي انت بتتمناها ان شاء الله. الطريقه الاولى انك تحدد هدف محدد وقابل للقياس والتحقيق. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ما تقولش ان انا عاوز اخس وخلاص، لا انت هتقول انا عاوز اخس 5 كيلو في الشهر ده، تمام؟ وتبدأ تقسم الهدف الكبير ده تقسمه لأهداف أصغر. يعني عاوز أخس في الأسبوع حوالي كيلو أو كيلو وربع وأبدأ ألتزم بالموضوع ده. تحط أهداف قابلة للقياس وقابلة للتحقيق، عشان دي أصلا أكتر حاجة هتساعدك وتحفزك إن أنت تستمر، إن في هدف معين عايز تحققه مش هدف عام كده وخلاص. فالهدف المحدد بيساعدك تفضل مركز على تحقيقه وبيزود إرادتك بكل سهولة. الطريقة التانية إنك تعمل روتين يومي تمشي عليه، يكون نظام خلاص ثابت. ده اصلا هيبعد عنك الكسل والاحباط وقله الاراده والتركيز. انت خلاص في سيستم ماشي عليه في يومك. والله كل يوم بتمرن بعد المغرب، تمام؟ او كل يوم بتمرن الساعه 8. بتحط روتين تمشي عليه. والله مظبط وجباتي النهارده هاكل كذا وكذا وكذا، ومظبط اكلي قبلها، ببقى عارف الاكلات اللي هاكلها. تبقى محدد والله هتمرن في صاله البيت ولا هتمرن في صاله الجيم والساعه كام بالظبط. تحدد المكان والزمان، تمام؟ تبقى محدد وقت ثابت للنوم، وقت ثابت للاستيقاظ. الروتين اليومي ده هيساعدك بشكل كبير جدا انك تلتزم بالخطة وتخس بكل سهولة ان شاء الله. الطريقة الثالثة اللي تحفزك انك تخس وتستمر في رحلتك وتبقى رحلة ممتعة وسهلة عليك، ان يكون في شريك في الطريق، تمام؟ انك يكون في كده صاحبك او اخوك او مراتك او اي حد بيشاركك الرحلة دي وماشي معاك فيها. بتساعدوا بعض، بتحفزوا بعض. لما هو يكسل انت تحفزه، لما انت تكسل هو يحفزك ويدخلك في المود تاني بسرعة. تروحوا الجيم مع بعض، ترجعوا من الجيم مع بعض، تشاركوا مع بعض الانجازات بتاعتكم. طول ما في شريك في الطريق كل ما يكون الطريق سهل. طيب مفيش حد من البيئة اللي حواليك بيحب الرياضة ولا التخسيس ولا النظام ده، ابدأ لوحدك، روح جيم لوحدك. وانت اصلا مرة في التانية في التالتة لما تروح جيم هتتعرف على الناس اللي هناك، هتكون بيئة هناك جيدة. ولما تغيب هتلاقي ناس بتتصل بيك، ايه خير ما جيتش ليه، طب تعالى، طب مستنيينك. تبدأوا تحفزوا مع بعض وتشجعوا بعض. فالفكرة بس انك تبدأ الطريق، وانت على الطريق هتلاقي شركاء على الطريق ده نفسه هيساعدوك بكل سهولة ان شاء الله. الطريقة الرابعة انك تكافئ نفسك بانتظام، تمام؟ المكافآت الصغيرة وانك تحتفل بالانجازات الصغيرة اللي هتعملها دي بتفرق معاك بشكل كبير جدا، انها تزود ارادتك وتحس ان انت بتنجز فعلا، تمام؟ فالمكافآت دي اصلا ممكن تكون غير غذائية خالص. يعني مثلا والله لما اخس ال5 كيلو اللي انا قلت عليهم دول هشتري تيشيرت جديد بالمقاس الجديد يكون شكله حلو عليا، هروح مكان جديد كان نفسي اروحه بقالي فترة فاخده مكافأة ان انا والله التزمت فابدا اروح المكان ده. وممكن تخليها كمان مكافأة غذائيه، والله نفسك تاكل حاجه معينه فخد وجبه فري كده، مفيش مشكله، مره كل اسبوعين او كل اسبوع يكون في وجبه فري بس بكميات محدوده، تمام؟ يعني انت خلاص ملتزم ومعدتك بدات تتعود على كميه اكل معينه، ما تجيش في الوجبه الفري دي بقى تفتح الدنيا على الاخر تاني. لا، كل اللي نفسك فيه بس بكميات محدوده. اما تحس ان خلاص بتشبع يبقى ما تدوس على نفسك في الاكل، تمام؟ فعادي انك تاخد وجبه فري مره في الاسبوع بحيث ان انت تحس ان انت مستمر ومفيش عدم حرمان والحياة الدنيا معاك كويسة. يعني انا عن نفسي بعمل كده، لان نظام المكافآت ده هو اللي بيساعدنا نقدر نستمر في الرحلة وما نحسش ان احنا طول الوقت في حرمان. لا، ده هو اسلوب حياة صحي بنظبطه وبنلتزم بيه والدنيا بتكون تمام جدا ان شاء الله. الطريقة الخامسة وهي التصور الذاتي، ودي من اكتر الطرق الفعالية بالنسبة للناس في انه يخس. التصور الذاتي ده ان انت تتخيل نفسك والله لما اخس 10 كيلو ده شكلي
هيبقى احسن بكتير، طاقتي هتكون احسن، اللبس اللي هجيبه هجيب لبس جديد كده شكله حلو عليا. اقعد تخيل نفسك كده وانت بتحقق الهدف ده، وهتلاقي نفسك عندك اراده وتحفيز اكبر ان انت تلتزم. وممكن كمان تستعين بالصور بتاعتك القديمه اللي انت كنت خاسس فيها كده، وتبص عليها وتقول اه والله دي كانت ايام حلوه جدا، ده انا عاوز اوصل للليفل ده تاني. فكل الحاجات دي بتساعدك بشكل كبير جدا انك تلتزم، وتحفزك بشكل كبير انك خلاص انا ملتزم جيم ورياضه، رياضه وجيم. لان في الحقيقه التصور الذاتي ده بيخلي الهدف قريب من عقلك، وبيخليك ملموس بالنسبه لك كده، انت حاسه ان انت تقدر تحققه فعلا. فده بيخليه بالنسبه لك حاجه يعني قابله للتحقق، فده بيزود الاراده والدافع عندك بشكل كبير جدا. فابدا اعمل موضوع التصور ده وراجع صورك القديمه، وده هيحفزك بشكل كبير انك تخس ان شاء الله. الطريقه السادسه وهي التعلم من اخطائك وعدم الاستسلام. طبيعي كلنا بنضعف، يعني بنيجي لنا فترات كده بنلخبط، ناكل وجبه كبيره يوم كله مكتئبين ناكل فيه كتير، طبيعي جدا ده كله نمر بيه. بس الفكره بقى انك ما تستسلمش، وتعرف انت كنت مكتئب ليه في اليوم ده والاسباب، وتتعلم من الاخطاء دي وتبدا تظبطه. تمام؟ لان الفكره كلها طول ما انت ماشي مفيش حاجه بيرفكت 100%، دايما هيبقى فيها اخطاء. بس في قاعده اساسيه تخليها قاعده اساسيه بتاعتك اسمها نيفر ميس توايس، يعني لا تخطئ مرتين متتاليتين. والله انا وقعت في المشكله دي او لخبطت في الحته دي، او الوجبه دي لما اكلتها، الاكل اللي انا اكلته ده تعبني جامد، خلاص عرفت ان الاكل ده بيتعبني، ابدا اتجنبه. لما احبطت لما عملت كذا فبدات، لا يبقى خلاص بتعلم. ما تخليش نفسك يومين ورا بعض، اول ما تبدا تخش في سايكل اللخبطه خلاص هتدوس فيه. فانت لا، لخبطت مفيش اي مشكله، تاني يوم التزم زي ما انا تمام، وابدا امشي على الدايت زي ما انت. اتعلم، وهو اسلوب حياه، هي رحله ماشيين فيها. هي الفكره مش كلها ان انا والله هعمل دايت لمده شهر وبعد كده هرجع اكل كل ما لذ وطاب وافتح الدنيا، مفيش الكلام ده. هو رحله وهو اسلوب حياه بنمشي فيه، ويعني بنخليه دايما اسلوب صحي. فعشان كده عايزينه يبقى رحله ممتعه واسلوب حياه ممتع، يعني ما تضغطش على نفسك جامد، وخلي الدنيا وسط. والله نفسي في حاجه باكلها المره دي، لخبطت ووقعت، بتعلم من الخطا ده وبرجع اظبطه. هو اسلوب حياه بنمشي عليه طول العمر. دول كده كانوا 6 طرق يساعدوك انك تحفز نفسك وتحقق اي هدف نفسك فيه ان شاء الله. وبكده يكون فيديو النهارده خلص. طبعا ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده عشان يوصل لاكبر عدد من الناس ونفيد اكبر عدد من الناس، وتعمل اشتراك في القناه عشان يوصل لك كل جديد اول ما انزله ان شاء الله. ونشوفكم الفيديو الجاي على خير. سلام عليكم.